القانون 13 مغالطات التنمية البشرية وتطوير الذات. هذا الموضوع يلامسني شخصياً، وسيلامس كل إنسان تساءل يوماً عمن هو وكيف يرتقي بنفسه، وما هو التعريف الحقيقي لتنمية أو تطوير الذات. إلى سن المراهقة لم أسمع يوماً بمصطلح تطوير الذات، وكنت عندما أجد أي شخص يقرأ كتاباً ليس أكاديمياً أشعر أن هذا مجرد مضيعة للوقت والجهد، فلو درس شيئاً أكاديمياً لاستفاد أكثر لمستقبله. حتى في بداية دراستي في كلية الطب كان شغلي الشاغل الدراسة الأكاديمية، ومنطقياً كنت أشعر أنها الشيء الوحيد الذي يحمل قيمة. أما بقية الأشياء في الحياة فتكون تلقائية، لا أحتاج إلى أن أبذل أي جهد لأصل إليها. في سن 20 عندما أصبت باضطراب الاكتئاب والقلق والهلع والوسواس والتشتت، وهذا كله كان متصلا بصدمات تعرضت لها في تلك السنة، بدأت أولا أبحث عن سر ما حصل لي، وهنا وجدت نفسي أمام مجموعة كبيرة من البوابات التي لا أفقه فيها شيئا: باب التنمية البشرية، وباب العلاج النفسي الذي يحمل أنواعا عديدة، وباب العلاج الاجتماعي، وباب الطب النفسي البيولوجي والأدوية، وباب الفلسفة المعقد. ولم أستوعب حينها أي هذه الأبواب يحمل الحقيقة، وكيف سأخرج مما أعانيه لأعود لحياتي التي كنت أعتقد أنها طبيعية. في أحد كتبي القادمة سأتحدث بالتفصيل عن باب العلاج النفسي والحيل التي تسكنه رغم أنه مثبت علميا، وباب الطب النفسي والتجارة المحيطة به رغم أنه مدعم بالدراسات وأقوى المؤسسات الطبية. هذا لا يعني أنني أجد كل العلاجات الطبية والنفسية مخادعة، لكنني فهمت ثغرات وحيل وألاعيب إن لم تدركها عزيزي القارئ ستدور في دوائر مفرغة. باب العلاج الأسري والاجتماعي وجدته في مجتمعاتنا يتبع مناهج تقليدية معادة مرتبطة بالمعتقدات والموروثات الفكرية، وأجد أنه تجاري صرف في أغلب الأحيان، غير متصل بالواقع أو بتحليل حقيقي للظواهر، بل بنقد نتائج الظواهر فقط. فتجد شخصا ينظر ويزمجر بكون مجتمعنا يذهب للضياع دون التطرق لجذور المشكلة وأبعادها. فما الجدوى يا ترى؟ النقد غير الموضوعي للنتيجة فقط هو جهل ولن يوصلنا إلى شيء. باب الفلسفة أجده عميقا ويحمل الكثير من التفسيرات الحقيقية التي سأخوض فيها بالمستقبل، بشرط أن تكون الفلسفة تتصل بالواقع وليس بكتب معقدة لا يستطيع قراءتها إلا النخبة ليفاخروا بمعرفتهم لمنهج هيجل ويجادلوا برؤية ديكارت. فهذا بالنسبة لي ثقافة زائفة ومضيعة للوقت والطاقة، لأنني شخص يبحث عن منهج عملي يخرجه من اضطرابات النفسية ويهديه الطريق ليجد نفسه. باب التنمية البشرية وتطوير الذات يحتوي عالم التنمية البشرية على أقسام متعددة تخص بوابات الإنسان الثلاث: عمل ومادة، ذات، علاقات. ينقسم المحتوى إلى محاضرات ودورات ومقابلات وجلسات شخصية وكتب. السر يكمن بالنسبة لي بطبيعة الشخص المتحدث في المجال ذاته، فإن كان الذي يطرح العلم ناضجا ويملك توازنا بالوعي والإدراك وصاحب تجربة واقعية، سأبدأ حينها بدراسة المنهج الذي وضعه بنهم، وسيكون في هذه الأشهر الأربعة المرشد الأساسي لي. سأركز على حيز العمل أو الانحياز للفعل على التنظير، لأن التنمية تحمل الكثير من المفاهيم النظرية التي ربما لن تصلح لحالتي الشخصية،
ولن تفيد إلا في تكوين مخزون معرفي وحفظ لمفاهيم غير متصلة بواقعي. وهذا ما يحصل مع الكثير من المثقفين الزائفين الذين يحفظون مئات المفاهيم ويرددونها بطريقة تجعلك تنبهر بكلماتهم، لكن واقعهم لا يحمل أي صورة من هذه المفاهيم. الخطوة الأولى إذن هي إيجاد المرشد المناسب في الجانب الذي تريد تطوير ذاتك به، وتشرب كل ما طرحه هذا المرشد. فمرشدي مثلا بالرياضة كان جيف كافيلير صاحب قناة يوتيوب سيلينكس، وكنت أدرس ما يطرح ومن ثم أذهب إلى التمرين للتطبيق والمراجعة مع مدربي الذي يملك خبرة عملية ودراسة للمفاهيم بناء على تراكميته بالرياضة. آخر همي أن يكون المرشد صاحب شهادة. لا داعي للتركيز على أكثر من مرشد في جانب معين، لأن هذا سيؤدي لتشتيتك، ولن تستطيع تشرب فكر الخبير ذاته. بعد انتهاء فترة الأشهر 4 يجب أن تعيد تقييم الخبير وتفكر إن كان ما طبقته عمليا مما طرح يحدث فرقا ملحوظا في حياتك أو لا، ومن ثم تفكر إما بتغييره وإما الاحتفاظ به ل4 أشهر أخرى، ويتم بعدها المراجعة. مراجعة مفاهيم المرشد تكون 3 مرات في السنة الواحدة، وحتى لو قررت تغييره للتنويع أو أخذ خبرات أخرى إضافية، يفضل أن يكون هذا بعد ما لا يقل عن 6 أشهر، وتحافظ على وجوده بشكل جزئي وليس كليا فيما بعد. لو أتيحت لك فرصة الحضور بجلسات شخصية مع مرشد تثق به فلا تتردد. كنت أحضر جلسات باهظة الثمن مع بعض المرشدين، لكنهم كانوا يختصرون في ساعات معدودة ما يمكن أن أصل إليه في سنوات. ولا أنسى حين طلبت امرأة قابلت بيكاسو في الشارع أن يرسم لها لوحة، فقام برسم لوحة لم تأخذ منه 5 دقائق، وحين سألته عن السعر صدمت بالرقم الذي وضعه، وحين سألته عن السبب رد قائلا: ما قمت به في 5 دقائق احتجت إلى أن أتقنه 30 عاما. المغزى أننا دائما سنشعر أن الكتب والمحاضرات تكفي، وأن الجلسات لن تضيف الكثير، لكن هذا ليس صحيحا. فالمرشد الواعي يستطيع رسم خطة خصيصا لك، لأنه يستطيع أن يرى ما لا ترى، وسيوفر عليك الكثير من العناء في رحلتك. وتجربتي مع معلمتي هي التي جعلتني أنتقل نقلة نوعية في فترة قصيرة بسبب تطبيق الحرف لكل طلباتها، رغم أن طلبات المرشد قد تكون غير منطقية بالنسبة لك، لأنه أوعى منك، فما يراه ذا قيمة سيكون من منطق أعلى منك لن تستطيع رؤيته. الخطأ الذي كنت أقع فيه هو كوني كنت أملك مئات الكتب والدورات التي لا أدري ما الذي علي البداية به ومتى سأنتهي، وشعوري بالضغط من الكمية الموجودة، فأشعر أنني ما إن أنتهي من كتاب علي بسرعة بالبدء بالآخر. هذا جعلني أخسر الكثير من الوقت والطاقة في العدم، بلا تطبيق وبلا دراسة تقييمية لما يطرح هذا المرشد أو المرشد الآخر. عقليتي السابقة هو أنني كنت أنظر إلى التطوير الذاتي كمنهج أكاديمي، كلما درست حققت نتيجة أعلى، لكنه منهج عملي صرف. عليك أن تدرس مرشدا واحدا وتتشرب فكره وسلوكه وعاداته كأنه منشأ لك وحدك، وتطبق كل تعليماته وتقوم بتقييمه خلال 4 أشهر. المرشد الزائف هو الشخص الذي لا يحمل تجربة واقعية أوصلته إلى نتيجة في الشيء ذاته، فهو ينصح بالتطوير وهو لم يطبقه أو يعرف حيثياته، أو يملك شهادة بعلم النفس
وهو صاحب عقدة طفل عاش حياته بين الكتب وليس البشر، ولست مضطرا للاختلاط بالبشر لتحصل على الدكتوراه بعلم النفس، أو يكون شخصا تقليديا يحاول استغلال الموروثات الفكرية لصالح طرحه ويعزز مفاهيم بالية، أو يكون شخصا واعظا بالخطأ والصواب، وأغلب المحتالين يستخدمون المنهج الوعظي في توجيه الناس. فالبشر لا يمكن أن يقاوم سلوكهم بكلمة خطأ أو عيب، أو المفروض ألا تفعل كذا، أو عار عليك، أو يكون شخصا يتحدث بمفاهيم وهمية لا يمكن تطبيقها بالواقع، وعندما تذهب إليه تلاحظ أنك تشعر بالراحة، لكن لا تعرف ما هي مشكلتك وكيف تحلها من الجذور. كن حذرا من العلاجات التخديرية التي تسكن الألم، ولكن لا تملك طريقا واقعيا للتحرر. بعض المرشدين تشعر أنهم يملكون بعض المفاهيم السوية، ومفاهيم أخرى غير مقنعة، غير منطقية أو غير واقعية، فهنا عليك أن تأخذ ما يفيدك وتطبقه، وما لا تجد منه جدوى لا تفعله. وهذا لا أعتبره مرشدا زائفا، فلكل إنسان فلسفته الخاصة به. حتى هذا الكتاب الذي تقرأه لا أريدك أن تتبعه بشكل أعمى، بل تحلل وتجرب وترى ما ينفع لتأخذه، رغم محاولتي أن أكون واقعيا للنخاع. من الضروري أن تفصل القائل عن المقولة، فربما لا تؤمن بمعتقدات المرشد ذاتها، ولكن هذا لا يعني أن ما يقوله في مجاله خاطئ. فأرى الكثير من أصدقائي ينصحونني بألا أقرأ لفلان لأنه لا يؤمن بذات المعتقد الديني الذي آمنت به، ولكنني أرى هذا بخسا في حق هذا الكاتب، فوعيه الوجودي وخياره الديني أمر شخصي ليس لي علاقة به، وأنا أرى المعلومات وأحللها. الإنسان غير الواعي يصنف البشر ويعيش بوهم نظرية المؤامرة، وكأن هذا الكاتب يريد غسل دماغه ويغير إيمانياته، فيقوم بإسقاط كل ما يطرحه هذا الكاتب ونقده بشدة وتصنيفه هذا شرير أو فاسق أو زنديق أو يريد تدمير مجتمعنا. ما إن تسمع شخصا يتحدث بهذه الطريقة اعرف أنه ساذج سطحي منخفض الوعي، ولا يملك النضج الكافي للتعامل مع الأفكار التي تخالفه وتحليل البشر بلا تصنيف لهم. كنت أضع في بعض الأحيان في السوشيال ميديا مقولة أثرت في لكاتب عربي شهير، وأفاجأ بسيل من الهجوم ليس على المقولة بل على الكاتب، وبأنه إنسان سيء أو صاحب مذهب مختلف، فمن المؤكد أنني أتبع أفكاره، وهذا هو التخلف بعينه. الإنسان غير الواعي لا يملك القدرة على التحليل، لأن التحليل يصاحبه جهد وتفكير، وهذه أمور لا يريد أن يخوضها الشخص غير الواعي، فهو يبحث عن تصنيف سريع ليرى العالم من خلاله. كلما ازداد وعي الإنسان نظر إلى شخص بتفرد ونظرة خاصة، وحلل كل سلوك على حدة، وتوقف عن الأحكام المسبقة والتصنيفات السطحية. مغالطات تطوير الذات، الوعود بالحلول السريعة. في عالم البحث عن الذات لا توجد طرق مختصرة، وحتى المرشد ذاته لو كان مميزا ستحتاج إلى بذل مجهود حقيقي لتتغير وتحارب مقاومة العقل. كيف تجذبين شريك الحياة في أسبوع؟ كيف تحصل على عضلات المعدة في شهر؟ كيف تصبح مليونيرا في سنة؟ كيف تكسب المفتاح السري للثقة بالنفس في 5 دقائق؟ الانغماس بالتأمل والتنفس. التأمل أثبت علميا أنه ذو فائدة، وإذا أردت إضافته في روتين يومك ربما سيضيف إليك قيمة، لكن تجنب الانغماس فيه لوقت طويل.
والاعتقاد بأنه علاج سحري أراه خدعة انطلت على أعداد كبيرة من البشر، فالعقل يعيد إنتاج الأفكار ذاتها إن لم تتعرض لتجارب جديدة وتغذية برؤية أعمق. ولن تستفيد من الجلوس مع عقلك لساعات أبدا، فهو آلة خطرة معقدة مهما اعتقدت أنك قادر عليها، فتأكد أنه يسبق وعيك بخطوات. بدل هذا، لو ذهبت وخضت تجارب بالواقع وكونت صلابة وحللت العقد في المواقف، فأنت هكذا تغير العقل بطريقة عملية وواقعية أكثر، ربما أنها غير مريحة أبدا، لكنها ذات فائدة عظيمة. التنفس كالتأمل ذو فائدة عميقة، لكن الإفراط والانفصال عن الواقع لساعات ستجعل الإنسان محتجزا في إعادة استشعار آلامه والدخول بالتلذذ بالألم بدل تفريغ الكبت الشعوري. المخيلة الإيجابية قد تفيدك لتعاكس مخاوفك السلبية ولتحقيق نجاحك، لكنها ليست بالفاعلية التي يتم التسويق لها، وليست كالواقع أبدا. قرأت في أحد أشهر الكتب مفهوما عن المخيلة يؤكد أن العقل الباطن لا يفرق بين المخيلة والواقع، وما تتخيله سيعتقد أنك قمت به. لم أستطع سوى الضحك على هذا الكلام المنفصل عن الواقع. العقل يرى الواقع ثم الواقع ثم الواقع ويقيس عليه، فمن يملك عقدة خضوع لو جلس وتخيل أنه يواجه 100 مرة وحاول المواجهة بعدها، ستظل العقدة تعمل بنفس القوة، لأنها بنيت على مواقف واقعية بالخضوع. أما من يواجه 5 مرات فقط سيشعر أنه قادر على السادسة ويملك ثقة بقدرته، لأنه فعلها بالحقيقة وليس بالخيال. علاوة على هذا، فإن كل من لا يواجه أو يقع في الخضوع تجده بعد الموقف يغوص في الخيال لانفعاله المكبوت، وكأنه يعيد الموقف بمخيلته ويواجه. ولو كان هذا مجديا لكان العلاج أسهل بكثير مما هو عليه بالواقع. العمل الجاد المستمر، التركيز المبالغ فيه على تكريس كل وقتك للعمل بجدية وعدم تضييع لحظة واحدة في الفراغ، بلا التنويه على أن العمل الجاد إن لم يكن تحت استراتيجية وخطة صحيحة لا جدوى منه. لا أنسى أحد الموظفين الذي عمل في عيادتي كان يسهر الليل ليعمل، لكنه كان فقط يقضي الساعات بالقيام بأمور غير منتجة ولا تحرك العمل للأمام. فالأمر يكمن بتوظيف هذه الساعات فيما هو منتج بالعمل، فبدل أن يحاور العميل ويجعله يفهم المنتجات، يجيب على العملاء بأسلوب روبوتي وكأنهم آلات وليسوا بشرا، ويقضي معظم الوقت في خلق أنظمة وطرق لتوزيع الجداول بطريقة غير مثمرة. لا أنسى تجربتي في كتابي الأول عقدك النفسية سجنك الأبدي. كنت أملك 2 أسبوع فقط لتسليم الكتاب الذي لم أبدأ بكتابته، والسر في أني وضعت وقتا ضيقا هو كوني نسيت الوعد الذي قطعته على الناشر في موعد التسليم، لكن كانت فرصة لأحطم عقدة المثالية. قلت حينها في نفسي: أريد أن أكتب معلومات أساسية قد تبدو سطحية بالنسبة لي شخصيا، لكنها للقارئ العام ستكون ذات قيمة عميقة فيما يخص منهجي في العلاج الواقعي وفهم العقد النفسية. كان الوقت ضيقا، فاضطررت إلى أن أنهيه في هذه المدة التي أملك فيها مواعيد مع المراجعين، ولكوني لا أستطيع إلغاء المواعيد نظمت خطة استراتيجية لإنهاء الكتاب في الموعد بلا مثاليات، وصار اليوم الكتاب الأكثر مبيعا في تاريخ الوطن العربي، رغم أني حين كنت أكتبه لم أتوقع هذا، لأنني كنت أرى أني أستطيع كتابة ما يفوقه بما لا يقل عن 10 مرات لو كان لدي متسع من الوقت. لكن الهدف من الكتاب الأول هو دراسة
سوق جديدة، وملاحظة إن كان القراء سيقبلون على مثل هذا المنهج. لو اتبعت منهج العمل بجدية دون ذكاء واستراتيجية فلربما قضيت سنة كاملة لكتابة الكتاب الأول، ولربما لكونه سيكون نخبويا وبمستوى يفوق القارئ العام ويقترب من أصحاب الاختصاص، فقد لا ينجح بمثل هذا المستوى. اختياري بين إنتاج حقيقي لمنتج بوقت محدد وهدف واضح وهو اختبار السوق وتبسيط المفاهيم بدل أن أعقد المسألة وأقضي سنة وربما السوق لا تتقبل أسلوبي في الكتابة بالأساس، وأكون لو استثمرت هذا الوقت في جوانب عملي الأخرى كالمحاضرات بالموقع أو دورات في مختلف البلدان أو استقبال عدد أكبر من المراجعين لكنت ربحت أكثر. لوم الضحية. يدعو المرشدون لأن تبتعد عن عقلية الضحية وأن تأخذ مسؤولية تامة لكل ما تمر به في حياتك، لكن في الواقع الكثير يعيش في ظروف يكون هو ضحية لبيئة فاسدة. فالفتاة التي يمنعها أبوها من الذهاب إلى النادي الرياضي لأنه رجعي الفكر ويضربها إن حاولت، والقانون لا يسندها في هذا البلد بالذات، كيف يا ترى ستكون هي المسؤولة عما يحصل لها؟ أو الشاب الذي عاش مع أم متسلطة لا تسمح له بخوض أي تجارب، وأب يسخف منه لدرجة أنه أصبح صامتا وعبدا لأوامرهما، واليوم كلما شعر بالغضب عليهما قال له لا تكن ضحية. الفكرة أننا كلنا بطريقة ما أو بأخرى ضحايا لمفاهيم بيئية شوهتنا في الأسرة أو المجتمع أو التعليم أو المعتقدات، لكن علينا اليوم محاولة التشافي من كل ما حصل وخلق طريق واقعي للخروج من السجن. تعزيز مفهوم النجاح الخارجي فوق الداخلي. النجاح هو مفهوم نسبي يختلف من شخص لآخر. تركز الكثير من مفاهيم التنمية على نجاح مادي ملموس خارجيا، ولا تكترث بتعريفك الخاص لماهية النجاح. لا أنسى يوم تخرجت من كلية الطب قلت لأعز صديق لي إنني سأحتاج إلى فترة أصل فيها إلى مستوى جيد من النجاح الداخلي غير الملموس خارجيا، ومن ثم سيتجلى خارجيا بما يناسبني. حاولت في السنتين هاتين أن أصنع وعيا وإدراكا وأهدافا مصغرة وانضباطا وصلابة نفسية وفهم ماهية شغفي وما أريد إتقانه ومعرفة الفرق بين صورتي أمام نفسي وأمام الآخر، ودراسة مخاوفي وفهم جسدي بتأسيس نظام صحي ومراجعة علاقاتي العاطفية والاجتماعية والأسرية لخلق أسرة روحية. خارجيا لو صادفتني حينها لرأيت أن كل ما أقوم به ليس ملموسا بالخارج، فأنا لم أترقى في العمل ولم يزدد راتبي ولم أصنع عملي الخاص حينها. المنهج الإصلاحي، السماح الزائف ومفهوم الكرمة. محاولة إصلاح العلاقات مهما كانت فاسدة وسامة ومدمرة، فمهما تحدثت عن كمية تمادي أخيك سينصحك بأن تكون متفهما وأن أخاك لم يقصد وأنك تكره فقط هذا السلوك ولا تكره أخاك. ومهما ذكرت إهمال زوجك وتقصيره وعدم اكتراثه عاطفيا وجنسيا أو بالمسؤوليات فيعيدونك بأنه بالتأكيد سيتغير لو حاولت التودد له أو تنازلت عن بعض حقوقك أو أنك تبالغين. الهدف الحقيقي في العلاج هو إصلاح نفسيتك ولو كان على حساب قطع بعض العلاقات السامة مهما كان قربها، أو إعادة تشكيل الحدود بحيث تسطح العلاقة. سيقنعك بضرورة أن تسامح كل شخص أساء إليك لكي تتحرر، ولكن في الحقيقة يجب أن تسامح نفسك وتتصالح مع التجربة. لكن بعض الأشخاص ربما أحدثوا صدعا لا يشفى في نفسك. أنا أرى واقعيا
أن كل إنسان أصادفه يحمل درسا لأصقل نفسي من خلاله ولأكشف عقدي، وهذا أسلوب عملي في التعامل مع الأشخاص. لكن فكرة أن كلما اقترب شخص مني ربطته بمفهوم الكارما أو بأي مفهوم كوني آخر، وكأني أنا السبب في خلق هذا الشيء في واقعي، وأحمل نفسي مسؤوليته وألوم نفسي عليه. هذه المفاهيم تساهم في صناعة الكذب على الذات، وما هي إلا مفاهيم هلامية غير واقعية تزيد الأمر سوءا. الإيجابية والتوقعات الزائفة. الإيجابية المفرطة هي زيف وانفصال عن الشعور. ليس عليك أن تكون إيجابيا دائما، بل واقعيا متصلا بمشاعرك، ولكن لا يجب أن تنساق للنكدية والتذمرية والسلبية. تضعك بعض الكتب تحت توقعات عالية لما تستطيع الوصول إليه في وقت قصير، وتهمل ضرورة الانطلاق مما أنت عليه بالواقع وليس ما تتمنى. التسويق بالتخويف. إن لم تشاهد محاضرتي فستعيش بمخاوفك للأبد، ستخسر فرصة عمرك في النجاح. عبارات يستخدمها بعض مستشاري التنمية الذاتية للتسويق لأنفسهم ولخدماتهم. لا عيب في أن يسوق الإنسان لنفسه، بل ويجب أن يتعلم كل واحد فيكم كيف يسوق لنفسه في كل مجالات الحياة. لكن على التسويق أن يكون صادقا مدعما بمحتوى قيم. فأنا أنصح كل قارئ بمشاهدة محاضرتي عن الوسواس القهري الفكري في موقعي الرسمي، لأني شخص تشافى من الوسواس بمجهود ذاتي، وفهمت الطريق وأريد أن أختصره لك، ليس باعتباري طبيبا فقط بل مجربا، لكنني أعرف القيمة المضافة من هذه المحاضرة، وشخصيا أرى أنها تستحق قيمة تفوق الذي وضعته لها بدرجات. ولكن حقق أن تشعر أن السعر غير مناسب، أو أن تختار ألا تشتريها. هنا ما قمت به هو التسويق للمحاضرة بصدق وبرؤيتي للقيمة المضافة منها، لكنني لن أحاول إخافتك إن لم تشتريها، ولن أجبرك أو أضغط عليك، لأن الذي يعرف قيمة نفسه وما يطرح لا يدخل بحاجة مع أحد، وهذا يضيف إلى التسويق قوة حقيقية. الاستغلال المادي. شخصيا أنا لا أملك مشكلة بأن أدفع أي مبلغ لشخص مستحق وله قدرة على التغيير الواقعي لأي مجال في حياتي، وأرى أنه استثمار بسبب القيمة المضافة من المرشد أو محتواه. قاعدة حياتية: لا استثمار يعلو على الاستثمار بالذات، فلا تكن رخيصا في استثمارك بنفسك. لكن الكثير في هذا المجال لا يملكون تجربة واقعية، وفقط يسجلون دورات محفوظة أو غير عملية، لا يعملون مع عملاء ويراقبون نتائجهم ويتم بيعها. وهنا أجد حتى ولو كانت الأسعار منخفضة فهي لا تستحق، لأن المحتوى غير قيم. لا أنسى فتاة ذهبت لمعالجة عاطفية ودفعت مبلغ $600 لتقول لها: اكتبي ورقة بكل صفاته السيئة واحرقيها. المفترض أنها تذكر لها التحليل الواقعي للقصة وأبعاد المواقف وحالتها اليوم بتشخيص واضح لما تمر به وما هو مخطط الشفاء وكيف يكون. شخصيا لا أرى أن المعالجة مستغلة، لأنها وضعت السعر التي تراه مناسبا لما تقدم، وهذا حقها. كوني لا أرى ما تقدم يستحق هذا المبلغ لا يعني أن لي الحق في إجبارها على التقليل من قيمته. دفعت لشخص مبلغ $2000 مقابل ساعة، لكن بلا مبالغة هذه الساعة قلبت النتائج في عملي وإنجازي بمبلغ يعادل أضعافا مضاعفة له.
فمن تحدثت معه كان شخصا رائدا لمجموعة ضخمة من الشركات، ويفهم كيف تدار المؤسسات من تجربة. آراؤه كانت نقلة نوعية لما أقوم به. عقلية أنت قادر بما أنني كنت قادرا. مقارنة: ظروفك تختلف عن ظروفي. كوني استطعت بناء عملي الخاص وإيجاد معلم حقيقي لتوجهي لا يعني أن هذا ما ستمر به أنت كذلك. ربما لن تحقق ما حققته أنا، وربما تستطيع تحقيق أكثر من هذا. الأمر معقد ولكن الطريق يتشابه. بعد أن تقتنع أنك قادر وتحاول وتفشل أكثر من مرة، ستشعر بإحساس عدم الاستحقاق، وستذهب لتقرأ كتابا عن الاستحقاق. الكثير ممن هم في مجال التنمية يتغذون على عدم استحقاقك. الإنجاز الزائف ونشوة الفاعل. تحديات قراءة مجموعة كبيرة من الكتب. وكم كتابا قرأت في السنة تخلق عقدة الإنجاز الزائف، حيث إنك تعتقد بأنك تنجز شيئا بالواقع، لكنك فقط تقرأ وتقرأ، متناسيا أننا لا نذكر إلا 10% مما نقرأ، ولا يهم سوى التطبيق. نشوة الفاعل هو الشعور بالنشوة لأنك قرأت، فتعتقد أنك الآن قادر على الفعل. بعد سنوات ضائعة بين الكتب ومن ثم سنوات التجارب المؤلمة، أنصحك بألا تقرأ شيئا إلا إن كانت قابليتك لتطبيقه فورية. وإن كنت تريد القراءة فخصص كتابا واحدا من مرشدك الذي اخترته لهذه الأشهر 4 والمهمة، مع القياس على واقعك وأخذ تطبيقات عملية منه، وتقرأه ما لا يقل عن 3 مرات كمنهج حياة. أذكر حوارا دار في فيلم جود ويل هانتنج بين المعالج الذي خاض تجارب حياتية عميقة والشاب المثقف الزائف الذي يعتقد أنه فهم الحياة لأنه ختم مئات الكتب. روبن ويلمز. المعالج يحدث الشاب قائلا: أنت مجرد طفل، ليس لديك أدنى فكرة عما تتحدث عنه. إذا سألتك عن النساء من المحتمل أن تسمعني منهجا درسته في العلاقات. ربما قد مارست الجنس مع بعض النساء، لكنك لن تستطيع أن تخبرني ماذا يكون شعورك عندما تستيقظ بجانب امرأة وتشعر بالسعادة الحقيقية. إذا سألتك عن الحرب ربما ترمي اقتباسا لشكسبير في وجهي، ولكن لم يسبق لك أن أمسكت رأس أفضل أصدقائك وهو يلفظ أنفاسه الأخيرة في الحرب طالبا المساعدة. إذا سألتك عن الحب من المحتمل أن تقتبس لي قصيدة، لكنك لم تنظر إلى امرأة من قبل وتشعر أنك ضعيف تماما تجاهها. لم يسبق أن عرفت امرأة يمكنها بعينيها فقط أن تفعم بقية يومك بالحياة، أن تكون معها في كل شيء وخلال كل شيء، خلال مرض السرطان. أنت لا تعلم شيئا عن النوم وأنت جالس في حجرة صغيرة بالمستشفى لمدة 2 شهر، لأن الأطباء يمكنهم أن يروا في عينك أن شروط الزيارة لا تنطبق عليك. أنت لا تعلم عن الخسارة الحقيقية، لأنها تحدث فقط عندما تحب شيئا أكثر من ذاتك. أشك أنك قد تجرأت في مرة أن تحب شخصا بهذا القدر. أنا أنظر إليك، لا أرى أي ذكاء أيها الرجل الواثق. أنا أرى مغرورا، طفلا خائفا. ليس بإمكان أي أحد أن يفهم ما في أعماقك. أنت يتيم. هل تعتقد أني أعرف أبسط شيء عن كيف كانت حياتك شاقة؟ كيف تشعر؟ من أنت؟ هل يمكن معرفة كل هذا لأنني قرأت رواية أوليفر تويست؟ هل هذا يلخص ما حدث لك؟ مسالب الدراسات الاجتماعية والنفسية. الطرق التي يتم فيها صناعة دراسة لأمر اجتماعي أو نفسي
لا تكون دقيقة، وحتى النتائج لا يمكن الوثوق بها، فلا تعتقد دائما حين تسمع كلمة دراسة أنها صحيحة. فعندما قاموا بدراسة ليعرفوا ما هو الأكثر نجاحا، الزواج التقليدي أو عن حب، كانوا يبنون الاستبيان على سؤال الأزواج: كيف تزوجتم؟ وهل أنتم سعداء؟ الأمر مثير للسخرية لأكون صريحا، فكل العوامل الأساسية للقياس مغلوطة. فكيف تقيم سعادتهم بناء على ادعائهم لشخص غريب بالسعادة؟ وكيف تعرف أن زواج الحب كان حبا أم تعلقا؟ وهل درست الظروف النفسية التي حدثت خلف كواليس هذا الزواج من إجبار اجتماعي وأسري؟ وهل تعرف إن كانت هناك خيانات مبطنة كمتنفس؟ الحشو اللغوي. الكثير من كتاب هذا المجال يعيدون المفاهيم ذاتها، ولكن بطرق وطرح مختلف، لا شيء جديد أو مختلف أو متفرد. تجد الكتاب يتحدث عن مفهوم الإيمان بالذات بأكثر من 10 أساليب، ويحشو الكلمات بلا جدوى. أنا شخص واقعي وأحب ما قل ودل من المفهوم. ستجد في هذا الكتاب مفهوم عادات الإنسان مثلا مطروحا كإحدى الحالات بشكل مختصر وعملي بقياس على واقع، وستجده عند بعض الباحثين على شكل مجلد ب500 صفحة، وهذا ما لا يعجبني بهذا المجال. انعدام الخبرة. الكتابة في هذا المجال تحتاج إلى خبرة عملية وملاحظة للبشر ومراقبة لسلوكياتهم لفترات طويلة لكي تصل إلى نتائج خاصة. لكن في عصرنا اليوم يأتي شخص لم يقابل يوما أي عميل، قرأ بعض كتب التنمية وجمع المفاهيم ليكتب كتابا بالتنمية من مزيج الكتب الأخرى. التوكيدات. لا أتفق مع الطريقة التقليدية التي تحث عليها علوم التنمية في فكرة التوكيدات، فكوني أقول أنا شخص واثق بنفسه وأنا أملك عقدة في النفس، هذا سيجعلني في حالة شقاق وصراع نفسي، وسأشعر بأنني أكذب على ذاتي. من الأفضل أن أختار مواقف واقعية تحدث في حياتي وأعلق عليها لزيادة الثقة. مثلا أنا اليوم انضبطت في عاداتي وأنا فخور بنفسي على هذا. مثال آخر، أنا حاولت المواجهة رغم وجود عقدة خضوع داخلي، واستطعت المواجهة على الأقل ولو كانت المواجهة بلطف، وأنا فخور بنفسي على هذا. أسمي هذه الطريقة بالهرمية الإيجابية، ويجب أن يكون هناك كتيب خاص يومي لتسجيل الهرمية الإيجابية فيه، بحيث إنك تذكر المواقف الواقعية التي تثبت أنك تحب نفسك وتحاول صناعة الثقة في داخلك. القانون. البحث في جانب التنمية البشرية سيكون ذا قيمة حقيقية لو ركزت على الجانب العملي ومحتوى لمرشد واحد فقط مدة لا تقل عن 4 أشهر. المسألة ليست بكمية الكتب التي تقرأها، والذي سيتحول إدمانا غير صحي مع الوقت، بل بجودة هذه الكتب وكيفية استخلاص الجانب العملي منها في الوقت ذاته للتطبيق. قاعدة: 80% تطبيق و20% قراءة. يجب أن تكون نصب عينيك. المرشد الحقيقي يستحق الاستثمار، والنضج الناجم من التجربة هو أساس تقييمك للموجه المناسب. لا حلول سريعة للتغيير، ولا تعتقد أن الانغماس بالتأمل والتنفس سيخرجك من كل مأزق، بل ربما يزجك في احتجاز أكبر. المخيلة الإيجابية. لا تقارن بالتجربة الواقعية، وتذكر أنك قد تكون أحيانا ضحية. النجاح الداخلي في بناء أسس بواباتك الثلاث أهم من الخارجي، ومفتاح له قد يكون قطع بعض العلاقات أفضل من إصلاحها.
أنت غير مجبر أن تسامح الآخر لتتحرر، بل الشخص الوحيد الذي عليك مسامحته هو ذاتك. كن واقعيا بدل الإيجابية المفرطة، ولا تسقط في فخ الدراسات النفسية والاجتماعية. اعرف أن التغيير الحقيقي يجب أن يرتبط بواقعك، فلا فائدة من راحتك النفسية إن كنت لا تزال غير منضبط بعادات صحية، ولم تهزم مخاوفك، وما زلت متعلقا عاطفيا ومسوف في عملك.